السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. طمنوني عليكم وعلى احوالكم. ايه رأيك في البداية اللي انا ابتديت بيها الفيديو دي؟ بداية اقل ما يقال عليها انها بداية مملة، بداية غير مشوقة، بداية غير جذابة، بداية ملهاش اي قيمة من اي نوع. اتكلمنا قبل كده عن ان الصورة المصغرة وعنوان الفيديو اول لما بيبدأوا ان هم يظهروا للمشاهد في الصفحة الرئيسية، الحاجتين دول اول حاجة عينه بتقع عليهم، بتقع على الصورة المصغرة، بعد كده بيبدأ ان هو يقرأ العنوان بتاع الفيديو، وساعتها المشاهد بيكون عليه العامل اذا كان هو يتخذ الاجراء انه يدخل يتفرج على الفيديو ولا لا. لو الصورة المصغرة جذابة وعنوان الفيديو جذاب والمشاهد شافهم في الصفحة الرئيسية، هيدخل على الفيديو لا محالة. خلينا كلنا بس متفقين على الموضوع ده. بس في حاجة انت مش واخد بالك منها اطلاقا، لان الموضوع ما انتهاش على كده. انت ممكن تكون عامل صورة مصغرة جذابة، ممكن تكون عامل عنوان جذاب، بس بداية الفيديو او اول 30 ثانية في الفيديو تحديدا مش جذابين. ما قدرتش انك تجذب بيهم المشاهد، ما قدرتش انك تشد بيهم المشاهد. وده اللي هينقلنا على الحاجة التانية. بعد ما المشاهد خلاص اخذ الاجراء ان هو يدخل على الفيديو لان الصورة المصغرة عجبته وعنوان الفيديو عجبه وشده، دخل على الفيديو. اول لما يدخل على الفيديو اول حاجة بيسمعها ايه؟ اول حاجة بيسمعها هي المقدمة بتاعت الفيديو. وساعتها برضو المشاهد بيبقى عليه العامل انه يتخذ الاجراء اذا كان يكمل معاك الفيديو ولا ياخد بعضه يخرج بره الفيديو. لو ما تشدش من المقدمة بتاعتك ولقى ان المقدمة بتاعتك سخيفة ولقى ان المقدمة بتاعتك مملة، هو مش هيكمل معاك الفيديو لا محالة. وبكده انت عرضت نفسك لثلاث حاجات. ايه هم الثلاث حاجات دول؟ اول حاجة كده خسرت المشاهد، ثاني حاجة متوسط مدة المشاهدة انت خسرتها، ثالث حاجة خسرت اقتراحات اليوتيوب للفيديو بتاعك. يا عم هشام، كل الكلام اللي انت بتقوله ده انت جاي توديني في داهية؟ لا، انا مش جاي اوديك في داهية والله. انت خسرت فعلا الثلاث حاجات دول، بس خسرتهم ازاي؟ تعالى بقى وانا افهمك عشان تعرف الدنيا فيها ايه. وخلي بالك، زي ما انا دلوقتي بقول لك على الحاجة الغلط اللي بيقع فيها القنوات الصغيرة تحديدا ومش عايزك ان انت تعملها في فيديوهاتك، انا برضو هديك امثلة بمقدمات كويسة تقدر انك تبدأ بيها الفيديو بتاعك وتجبر المشاهد ان هو يكمل معاك الفيديو او على الاقل يقعد اطول فترة ممكنة في الفيديو. فعايزك دلوقتي بس وانت بتسمعني كده انزل اكتب لي تحت في الكومنتات انت بتبدأ الفيديو بتاعك ازاي، لان اقوى بداية انا هشوفها في التعليق هعمل لك تثبيت للتعليق بتاعك. انا بقى اقول لك انت كده خسرت المشاهد ازاي. اولا، لو المشاهد اول مرة يشوفك ودخلك على الفيديو لان المقدمة بتاعتك منيلة ب 60 نيلة، هو حرفيا مش هيشترك في قناتك. طيب خسرت متوسط مدة المشاهدة ازاي؟ خسرت متوسط مدة المشاهدة لان البداية بتاعتك لو مش كويسة ممكن زي ما المشاهد الاول خرج من الفيديو، الثاني يخرج من الفيديو، الثالث يخرج من الفيديو، الرابع يخرج من الفيديو، وبكده انت وقعت متوسط مدة المشاهدة بتاع الفيديو. لان انت في اول 30 ثانية، اول 30 ثانية دول هم الهوك بتوع الفيديو، الهوك اللي انت بتقدر تجذب بيه المشاهد بتاعك، تقدر تجذب بيه ان المشاهد يقعد في الفيديو بتاعك اطول فترة ممكنة. فلما واحد يخرج والثاني يخرج والثالث يخرج، ما انت كده بتوقع متوسط مدة المشاهدة. وبما انك انت كده وقعت خلاص متوسط مدة المشاهدة بتاعك من خلال المقدمة بتاعتك السيئة، ساعتها كده اليوتيوب هيفهم ان الفيديو ده مش مهم للجمهور. طب هيفهم ازاي ان هو مش مهم للجمهور؟ لان اليوتيوب بيعتمد اعتماد كلي او عامل اساسي من ضمن العوامل اللي بيعتمد فيها اليوتيوب على اقتراح الفيديو هي متوسط مدة المشاهدة، متوسط بقاء الجمهور في الفيديو بتاعك. لو لقى ان الجمهور حرفيا بيدخل الفيديو وبيخرج، بيدخل الفيديو وبيخرج، بيدخل الفيديو وبيخرج، هيقترح الفيديو ده ليه؟ هيعرف ان الجمهور مش مهتم بالفيديو ده، هيعرف ان الفيديو بتاعك فيديو مش قيم، يبقى هيقترحه على عدد كبير جدا من الناس ليه؟ هيقترحه على جمهور مستهدف تاني ليه؟ هيوسع انتشار الفيديو ليه؟ فبالتالي طبعا بما ان مفيش اقتراحات من اليوتيوب، فانت كده كده اصلا خلاص، انت كده من المشاهدات عندك ماتت في قناتك او موتها انت بايدك على الفيديو ده. طيب انا اعمل ايه دلوقتي يا عم هشام؟ عايزك دلوقتي اللي انت تعمله انك تركز معايا عشان هديك بعض الامثله التوضيحيه اللي انت تقدر انك تبدا بيها الفيديو بتاعك بدايه قويه. والامثله اللي انا هديها لك دي انت تقدر انك تسيستمها على محتواك، لان بكل بساطه انت محتواك غير محتوايا ومحتوانا احنا الاثنين غير محتوى غيرنا. انا هديك بعض الامثله وانت تقدر انك تظبط الدنيا دي على اساس المحتوى بتاعك. اول حاجه ممكن انت تبدا بيها انك تبدا في الفيديو بسؤال، تبدا بسؤال قوي، تبدا بسؤال جذاب تقدر انك تشد من خلاله المشاهد. مثالا على السؤال اللي انت ممكن تساله للجمهور: عمرك ازاي فكرت انك تكسب فلوس وانت نايم؟ السؤال ده ما هو سؤال جذاب. اول لما المشاهد يبدا ان هو يسمع السؤال ده، يعني ايه اكسب فلوس وانا نايم؟ لا، هيكمل معاك الفيديو عشان عايز يعرف انت هتوصل في الاخر لايه. هديك مثال مثلا على البدايات القويه اللي انا ببداها في بعض فيديوهاتي، وبرضه كنت بادئها مثلا بسؤال: هل انت منشئ محتوى ولا انت على الله حكايتك؟ دي برضه من ضمن البدايات اللي انا ابتديتها في بعض فيديوهاتي وحققت معايا نجاح كبير جدا في الفيديو ده. مثال تاني: لو عايز تجيب 1000 مشترك بضغطه زرار واحده تقدر انك تعمل كده
ولكن فالمشاهد برضه لما يبدا ان هو يسمع الكلمه دي، طب ازاي اجيب برضه 1000 مشترك بضغطه زرار واحده؟ بس هو قال ولكن. طب ولكن ايه بقى؟ فيقدر ان هو يكمل معايا الفيديو عشان يعرف ايه الاخطاء اللي هو ممكن يقع فيها وهو بيجيب ال1000 مشترك. عرفت انا شديت الجمهور ازاي؟ عرفت انا قدرت ان انا اجذبك في الفيديو او اخليك تكمل معايا الفيديو او تقعد معايا اطول فتره ممكنه في الفيديو ازاي؟ من خلال الهوك، من خلال اول 30 ثانيه في الفيديو. وغير ان انا اجبرت المشاهد ان هو يقعد معايا في الفيديو، لا انا كمان هديله دليل على كلامي. يعني انا مش هخليه يقعد معايا في الفيديو وخلاص وبعد كده اللي هو هسيبه في نص البحر وبعد كده هطلع على الشط وهو ما بيعرفش يعوم. لا، مفيش الكلام ده اطلاقا. انا هديله كمان دليل على اللي انا بقوله. الحاجه الثانيه، الوعد مثلا بحل مشكله. انا مثلا في المحتوى بتاعي لما باجي مثلا بطلع بحل مشكله في جوجل ادسنس، انا بعرض لك المشكله وبعرض لك في نفس الوقت الحل بتاعها. يعني انا مش بعرض لك المشكله وبسيبك وامشي، لا، بعرض لك المشكله وفي نفس الوقت في نهايه الفيديو بعرض لك الحل بتاعها، وبكون ماشي معاك في الفيديو خطوه بخطوه عشان تعرف انت المشكله دي هتحلها ازاي. هدي المثال مثلا دلوقتي على قنوات الطبخ. قنوات الطبخ مثلا ممكن تقول ايه؟ هعلمك في 10 دقائق ازاي تعملي البسكوت بمكونات سهله من مطبخك. فاي ست بيت لما تيجي تدخل على الفيديو او اي بنوته لسه بتحب ان هي تتعلم الطبخ، لما تيجي تسمع الكلمتين دول هتبقى عايزه تعرف ازاي تعمل بسكوت في 10 دقائق. فهمتوا الدنيا ماشيه ازاي؟ عايزك ان انت تسيستم اللي انا بقوله لك ده على المحتوى بتاعك بقى، ايا كان ايه هو المحتوى اللي انت بتقدمه. الحاجه رقم 3، ممكن ان انت تعمل مؤثرات صوتيه وممكن تعمل مؤثرات بصريه. ممكن ان انت تبدا الفيديو بتاعك بحاجه غريبه كده او حاجه تشد العين بمعنى اصح، حاجه اللي هي زي ما بيقول لك كده بالبلدي تاكل عين المشاهد. ودي بقى بترجع انت واحترافك في المونتاج بمعنى اصح، لان الحاجه دي انت ممكن حرفيا تعملها بالمونتاج. يعني المؤثرات الصوتيه، المؤثرات البصريه، انت كده كده انت بتعملهم في المونتاج. فلو هتعرف انك تعمل الحاجات دي في اول الفيديو بالمونتاج يبقى انت كده عملت الصح. الحاجه رقم 4، ممكن تبدا بالنتيجه قبل ما تحل. يعني ايه ابدا بالنتيجه قبل ما احل؟ يعني بمعنى اصح لو انت مثلا بتحل مشكله ما، ممكن توري الناس في الاول خالص في اول الفيديو ان انت فعلا حليت المشكله دي، وتبدا بعد كده انك تمشي معاهم بالخطوات خطوه خطوه. على اساس الاربع حاجات اللي انا قلت لك عليهم دلوقتي دول، ابدا انت بقى نظمهم في المحتوى بتاعك، او ابدا ان انت اعمل نفس الافكار اللي انا قلتها لك دلوقتي دي في المحتوى بتاعك. اي محتوى ايا كان ايه هو، لازم ان هو له عوامل جذب في الاول. وخليني اقول لك على حاجه، ان عوامل الجذب بتبقى موجوده اول 30 ثانيه بمعنى اصح. يعني اول 30 ثانيه في الفيديو عليهم عامل كبير جدا، ولكن برضو انت لازم ان انت تكون محافظ على عوامل الجذب وعوامل الانتباه للمشاهد باقي الفيديو، عشان المشاهد يفضل قاعد معاك اطول فتره ممكنه جوه الفيديو. يعني ما تبداش بمعنى اصح كده، ما تبداليش الفيديو بحماس قوي جدا وتيجي تريح لي بعد كده في نص الفيديو، لا كده المشاهد ياخد بعضه ويخرج. فانت لازم تبقى محافظ على عامل الجذب وعامل شد الانتباه اللي انت بتشده للمشاهد اثناء الفيديو كمان، ما تعتمدش على اول 30 ثانيه بس. طيب ده عم هشام اقدر ان انا اعمله ازاي؟ ده انت هتعمله من خلال انك تربط ما بين عدد دقائق الفيديو. يعني بمعنى اصح الدقيقه الاولى تبقى مكمله للدقيقه الثانيه، والدقيقه الثانيه تبقى مكمله للدقيقه الثالثه، الدقيقه الثالثه تبقى مكمله للدقيقه الرابعه، وهكذا. تعمل عوامل ربط ما بين الدقائق بتاعه الفيديو، من اول ثانيه انت بتبتديها في الكلام لغايه اخر ثانيه انت هتخلص منها الكلام، بحيث ان المشاهد لو يا دوبك هو جرى 10 ثواني او جرى دقيقه من الفيديو، هو كده خلاص ما استفادش اي حاجه من الفيديو اطلاقا، وهيضطر غصب عنه ان هو يعيد الفيديو من اول وجديد تاني عشان يفهم اللي انت بتقوله. وهو ده عامل برضه من عوامل جذب، وعامل من عوامل الربط، وعامل من عوامل شد الانتباه للمشاهد، ان هو يفضل مركز معاك من خلال الربط اللي انت عامله ما بين دقائق الفيديو، بحيث ان هو كده لو في حاجه فاتته او ما ركزش فيها هيقدر ان هو يعيد الفيديو من اول وجديد تاني. وفي الاول وفي الاخر انت اللي مستفيد. فهمت الدنيا ماشيه ازاي؟ يعني عشان اختصر لك الدنيا كده، الموضوع كله قائم على التوازن ما بين البدايه الجذابه وما بين الحفاظ على الاهتمام بتاع الجمهور. وخليك عارف وخليك متاكد ان اليوتيوب خلال الفتره الاخيره بدا ان هو يعتمد اعتماد كلي على الذكاء الاصطناعي، او بمعنى اصح بيعتمد بنسبه 98% على الذكاء الاصطناعي. طيب ده ايه علاقته عم هشام باللي احنا بنتكلم فيه؟ لا ده له علاقه قويه جدا على فكره. بس له علاقه قويه في ايه؟ لان انا دلوقتي انا قاعد بتكلم معاك جوه الفيديو، هو الذكاء الاصطناعي فاهم اللي انا بقوله دلوقتي جوه الفيديو ايه؟ بناء على اللي انا بقوله هو بيستخدمه ككلمات مفتاحيه يقدر ان هو يقترح بيها الفيديو بتاعي على الجمهور اللي انا بستهدفه في قناتي. يعني بمعنى اصح عشان اختصرها لك كده، خليك في صلب الموضوع، ما تخرجش بره الموضوع اللي انت بتتكلم فيه، ما تخرجش بره محتوى الفيديو، لان ممكن كلمه الذكاء الاصطناعي يبدا ان هو يلقطها يحط لك قناتك في حته ثانيه خالص. ممكن الموضوع مش منطقي بالنسبه لك ولا منطقي بالنسبه لي،
بس هو ده اللي بيحصل خلال الفتره الاخيره. اليوتيوب من خلال الذكاء الاصطناعي بيعتمد في كلامك جوه الفيديو على اقتراح الفيديو بتاعك. انت متخيل؟ يعني انا الكلام اللي انا بتكلمه معاك حاليا دلوقتي هو الذكاء الاصطناعي فاهم هو هيحط القناه بتاعتي فين، او هيحط بمعنى اصح الفيديو ده هيقترحه لي على مين. يعني هو مش مجرد ان هو بيقترح من العنوان، ولا مجرد ان هو بيقترح من الوصف، ولا من الكلمات المفتاحيه. كل دول عليهم عامل، وعليهم عامل كبير جدا، بالاضافه للكلام بتاعك كمان جوه الفيديو، بالاضافه للتصنيف بتاع قناتك. فكل ده هي عوامل ربط، كل ده هي حلقه وصل بمعنى اصح اليوتيوب عاملها. عشان كده لازم ناخد بالنا كويس قوي من الموضوع ده. حاول ان انت تقدم في الفيديو بتاعك بدايه قويه، حاول ان انت في الفيديو بتاعك تحاول ان انت تقدم بدايه تحاول انك تجذب بيها المشاهد. وطبعا البدايه دي تكون من خلال الفيديو، يعني ما تعمليش بدايه هي ملهاش اصلا اي علاقه بالفيديو، انت كده بتهزر. اعمل بدايه تشد بيها المشاهد بناء على المحتوى اللي انت بتقدمه جوه الفيديو. يا رب كده اكون قدرت ان انا اعرفكم ايه البدايه اللي انت تقدر انك تبدا بيها. يا رب اكون عرفتكم ان اول 30 ثانيه في الفيديو عليهم عامل كبير جدا في بقاء المشاهد عندك في الفيديو. حاول ان انت تستغل الموضوع ده، لان حرفيا هيفرق معاك جدا، وهيفرق مع محتواك جدا، وهيفرق مع قناتك جدا. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال، انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك او شيرك سبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.